النهارده هنتكلم عن واحد من افضل الافلام في تاريخ السينما المصريه، فيلم عمارة يعقوبيان. وهنسال نفسنا سؤال مهم: ليه الفيلم ده اتحب واتكره في نفس الوقت؟ الفيلم بيبدا بشخصيه زكي الدسوقي، راجل اعمال معروف، وبنشوفه قاعد في مكان الكحوليات، ومن اول لحظه بنفهم انه شخص مقتدر ماديا وبينتمي لطبقه عاليه. في نفس المشهد بيكون في شخص قاعد جنبه، فجاه حد من المكان بيجي ويقول له قوم الباشا مستني حد. لكن الحقيقه ان الباشا مش مستني حد ولا حاجه، هو بس شايف ان اللي قاعد جنبه اقل من انه يقعد معاه على نفس الترابيزه. مشهد بسيط بس بيحطك مباشره قدام فكره الطبقيه بدون ولا كلمه ولا شرط. المشهد اللي بعده شوف واحد وابنه بيمسحوا سلم العماره. هنا لازم نفهم تقسيمه العماره نفسها، ادوار ساكن فيها البشوات واي حد معاه فلوس، وفوق السطوح اللي ساكن فيه ناس غلابه على قد حالها من نوعيه طه وابوه. سكان العماره بيمارسوا الطبقيه بشكل مباشر على طه وابوه، اهانات ونظرات واحتكار. وبنعرف كمان ان طه جايب مجموع عالي في الثانويه وعايز يدخل كليه الشرطه، وده بيخلي الساكن اللي في العماره هنا اكتر، مش لانه ضعيف لكن لانه شايف فيه شخص مجتهد وممكن في يوم من الايام يبقى اعلى منه. بعدها بنشوف بوسينه قاعده بتتفرج على فيلم، وبنعرف انها واحده من الشغالين في العماره هي وامها. بعدها بيظهر حاتم رشيد اللي بيقدمه خالد الصاوي، صحفي كبير، واحد من سكان العماره وشخص مقتدر ماديا هو كمان. في مشهد تاني بنتعرف على الحاج عزام، رجل اعمال عنده محلات جزم كبيره، واللافت ان الناس بتحبه جدا. الصفه المشتركه بين كل الشخصيات دي هي الفلوس وانهم ساكنين في نفس العماره، لكن كل واحد في عالم مختلف تماما عن التاني. حاتم وهو بيتكلم عن المواضيع اللي هتنزل في الجرايد يعرض عليه شخص موضوع عن الشذوذ الجنسي في مصر، بيتعصب وبيرفض الفكره جدا، مش لانه مش موجود لكن لانه مش عايز يجيب سيره المشاكل اللي في البلد ولا حتى يسمع عنها. في نفس الوقت زكي الدسوقي بيكون مقضي يوم مع واحده وبيصحى يلاقي نفسه هو واخته اتسرقوا، والسرقه هنا مش مجرد فلوس، دي سرقه سياسيه، اشاره ان البلد نفسها بتتسرق. وده نفهمه اكتر لما زكي يرجع تاني للبار اللي اتعرف فيه على رباب اللي سرقت. هناك يقابل طلعت زكريا وبيحصل ما بينهم صدام على الحاجات اللي اتسرقت، وطبعا طلعت زكريا راجل فاهم الشغلانه فبيقول له مالكش حاجه عندي وبيطرده كاشاره واضحه ان اللي اتاخد مش هيرجع. وفي خط تاني حاتم وهو راجع من شغله بيستوقفه عسكري بيقضي مهمته اسمه عبد ربه، وتبدا ما بينهم معرفه هتبقى واحده من اخطر العلاقات اللي في الفيلم. نفس الوقت زكي لما يرجع بيته يلاقي اخته مستنياه وتدخل معاه في خناق، تقول له انه متصابي وشايف نفسه لسه صغير، او ان اي واحده هتحبه عشان فلوسه مش علشانه هو. ولما طه بيروح عشان يقدم في كليه الشرطه بيحصل متوقع، بيترفض مش لانه مش مؤهل او لانه اقل كفاءه، لكن لانه ببساطه ما عندوش واسطه كفايه. ومكانه يروح لمين؟ لابن اللواء او ابن المستشار. والسؤال هنا مش مين يستحق، السؤال هنا مين اولى. وطبعا الاجابه معروفه. نرجع تاني لمشهد زكي الدسوقي واخته دولت، ونلاقي ان اخته طردته من الشقه رغم ان الشقه اصلا باسمه، لكنها كانت مستنيه الغلطه علشان تستولي على الشقه وكل املاكه. افهم انت بقى. نرجع لخط حاتم وعبد ربه ونشوف حاتم وهو بيخلي عبد ربه يقلع الجلابيه اللي بالنسبه له بتمثل القيم والعادات اللي شايفها حاتم كيوت، يلبس البيجامه اللي هو لابسها علشان يبقى زيه. ولو اسقطنا ده على مجتمعنا الحالي فحاتم هو نموذج الشخص اللي بيحلل الحرام باسم الحريه، ولو عرضت افكاره يتقال عليك جاهل او رجعي او حتى فلاح. ويبدا حاتم يوسوس لعبد ربه من اول الكاس لحد الافلام اللي عبد ربه شايفها خليعه. نرجع لطه ونشوفه وهو بيقدم في كليه هندسه، وهنا بيشوف كل الطبقات مجتمع من ابن البواب لابن المستشار لابن اللواء، وهنا الطبقيه بتبان على اصولها من غير رطوش ولا تجميل. نروح لبوسينه ونشوفه وهي بتضطر تقدم تنازلات لصاحب محل الملابس علشان تعرف تعيش حياه افضل، وتطلب منه 20 جنيه حق التضحيه فيقول لها 10 جنيه كفايه قوي عليك. وهنا بوسينه بتحس انها رخيصه وتنهار وتفضل تعيط على حالها. نرجع بقى للحاج عزام ونعرف ان اتجوز على مراته حجه ان هو بيحل مشاكل، كمان نعرف انه كان عايز يمسك دايره قصر النيل في مجلس الشعب، فيروح للوزير كمال الفولي وبيقول له انا عايز اخدم اهل منطقه. كمال بيضحك ويبلغه ان الخدمه دي محتاجه مليون جنيه. ونروح لزكي الدسوقي واللي بنعرفه ان زكي الدسوقي راح للمحامي بتاعه علشان يرجع الشقه من اخته، فالمحامي بيقترح عليه حل قذر، بلطجيه يقتحموا الشقه ويحطوا ايديهم عليه لحد ما المحاكم تتحرك تكون اخته ماتت اصلا. زكي وهو ماشي مع كريستينا بيبدا يراجع نفسه ويأنب ضميره على كل اللي فات ويطلب السماح من ربنا، وبيمشي لوحده في الضلمه ويظهر عليه نور ساطع كاشاره لمغفره ربنا ليه فيه. كده ربنا هيحاسبني برحمه كبيره، هيعمل لي اكبر نسبه خصم 20%، 30، 50%، بتخليهم 100%. ده انت غفور ورحيم. بعدها بنشوف طه بيتعرف على جماعه متطرفه بدافع الكره للنظام، ولما يروح لبوسينه علشان يديها هديه نشوف التغيير الكبير اللي حصل له وتنفصل عنه. بعدها نشوف طه وهو بيسير في الشارع وامن الدوله بيقبض عليه وبيقتحم بيته بدون اي مراعاه لحرمه البيوت. ونرجع لطه تاني ونشوف التعذيب واثار الضرب على وشه لمجرد انه قال لا. نشوف ملاك وهو بيودي بوسينه تشتغل عند زكي، وزكي بيعجب ببوسينه وبيحبها حب حقيقي مش حب لحظه وينتهي. لكن لما بوسينه تحكي له عن معاناه الفقراء هو ما بيحسش، مش لانه قاسي لكن لانه عمره ما عاش ده. باشا ابن باشا مولود في رفاهيه، فما تستناش ان هو يتعاطف من شخص ما يعرفش معنى الوجع. ملاك
اللي ودى بوسينة لزكي هو مش ملاك زي ما الاسم يوحي بكده، كان عايز يخليها تمضي زكي على عقد شراكه، ولما رفضت مسك ايديها اللي بتوجعها وعرض عليها 5000 جنيه. فوافق عبد ربه ابنه يموت، وكان لازم صدمه تحصل علشان يفوق، لانه كان عارف ان اللي بيعمله غلط. لكن حاتم ما وقفش، شاف غيره وكرر نفس الاغراء اللي عمله مع عبد ربه، والنهايه كانت القتل علشان يسرقه. الحاج عزام لما استولى على المنصب ابتدى يتعامل على انه محدش يقدر يقف قدامه، لكن كمال الفولي لعب عليه وسجل له كلامه وخلاه يدفع مما كان هيدفعه في الاول. وهنا عزام فهم ان الدنيا بتمشي ازاي. في مشهد صريح عادل امام بيقولها بوضوح: احنا في زمن المس، وساني بتقطع العقد اللي كانت هتمضي عليه وتختار زكي بدل ال 5000 جنيه، وطه بيروح ينتقم من اللي ظلمه، ولما بيقتله بيموت جنبه. وده المشهد الوحيد اللي ما شفناش فيه طبقيه بين فقير وغني، نفس الدم نفس الموت ونفس المصير. الفيلم نزل 2006 واحنا دلوقتي في 2026. السؤال ليك انت بقى، هل انت شايف ان في حاجه اتغيرت، ولا بالعكس كل سنه الامور بتسوء من الاسعار للحد الادنى للاجور للواسطه في التمثيل وفي الكوره وفي كليات الشرطه؟ ونرجع لسؤال الحلقه: ليه فيلم عمارة يعقوبيان اتحب واتكره في نفس الوقت؟ اتحب لانه عرض الواقع المصري من غير اي تجميل، واتكره لنفس السبب بالظبط، واللي اتضايق عارف نفسه كويس. نقف لحد هنا عشان ما يحصلش حاجه. لو الفيديو عجبك ما تنساش اللايك والسبسكرايب علشان يوصلك كل جديد. كان معاكم زياد، من الفيديو الجاي. السلام عليكم.